بين كذابه، كذب. لا ابد. لا شعري صار له هواي. وخر الشفقة خلينا نشوفها. لا وخر خلينا نشوفها. صدق والله بالتلفزيون انت مو مثل ايش؟ يعني بالتلفزيون حلوين، هسه شو ملحان شكولكم؟ هو احنا ملحان من نقول بس بالتلفزيون حلوين. لا بالتلفزيون حلوين، هنا قروده. لا يلا ما يخالف ما يخالف، انتم همين بالتلفزيون يعني قروده تقدمون لنا موز شيء. صدق اقول لكم الفن يسمونه قروده من كراسيك هاي. الفنانين من يجون، انا شايفهم مثلا من يجون لبيوت العالم يجيبون شيء وياهم، شو كل شيء ما جبتوا وياكم. شنو مرضى نجيب لك بطلين بيبسي؟ عشان جبتوا لنا شيء بيديكم، بس هم ما يخالف. هسه ايش قلت على هالبنيه؟ والله تسجلونها وياكم؟ ان شاء الله يعني، بس ما عرفنا الاسم بالخير. اني نصيف ابو الهيل. ها؟ نصيف ابو الهيل. والله والنعم. الله ينعم عليك. وهاي بنتي شو اسمها؟ غاده. غاده نصيف ابو الهيل. وام غاده حسنه اسمي. الله حسنه. حسنه هاي شوف شلون تزوجتها، عرك عرك شلاليق صارت، يلا تزوجت. عيب تسولف للوادي. شيلات شيلات 4 مرات انهى عليها. هيك زلمة؟ ايه لا ايش عبالك؟ شلون؟ صدق كذب، مو زين مو قدامك؟ لا مو يعني شنو ما معترف بيه؟ لا خلينا ناخذ سيلفيات وياهم.